السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات coach سعيد، coach من لا coach لا. الفيديو ديال اليوم غادي نهضروا فيه على ال leadership، واختاريت كمثال انه نهضروا على المنتخب الوطني والمدرب وليد الركراكي اللي قدر انه يصنع من نفس المنتخب اللي كان مع مدرب واحد اخر ما كانش تيبان عليه انه قوي وثابت و performant، على انه يصنع واحد المنتخب اللي هو قوي و performant وكاملين بينا ولات عندنا الثقة في المنتخب ديالنا، وقدر انه يوصل لواحد المرتبة اللي هي عالية عالميا. فكاملين بينا تنطرحوا السؤال، اشنو هو السر ديال وليد الركراكي اللي خلاه انه يصنع من هذا المنتخب هذا المنتخب اللي هو عليه اليوم؟ بزاف ديال الناس حللوه، هضروا، هذا مدرب عنده l'expérience، هذا مدرب خلق ثقة، هذا مدرب عرف يدير شي حاجة، هذا المدرب دار هادي. فخاصكم تعرفوا انه tout simplement وليد الركراكي طبق بالحرف les règles ديال leadership. Leadership هي واحد الحاجة اللي غادي تكون عند واحد الانسان اللي تقدر انه يصنع من حاجة اللي هي عادية واحد الانسان، ولا من واحد l'équipe اللي هي عادية يصنع منهم واحد l'équipe اللي هي performante ومجهده، ويخرج منهم احسن ما كيملكوا في القدرات ديالهم. ال leadership عنده ثلاثة ديال الحوايج اللي خص الانسان انه يوصل لهم ويديرهم. ثلاثة ديال الحوايج. اول حاجة هي انه يخلق الثقة. ثاني حاجة هو انه تكون عنده واحد la stratégie claire باش انه يوصل لهذاك الشيء اللي هو حددو ك objectif. والحاجة الثالثة هو انه تكون عنده la capacité technique باش انه يعطي اضافه بتقنيات اللي هي خاصة به، جاية من l'expérience اللي دوز في المجال ديالو، باش انه يصحح الطريقة ديال الخدمة ديال l'équipe ديالو ولا ديال les individus ديال l'équipe ديالو. فكما بدينا بالثقة، الثقة ما كتجيش من هكذاك من الهواء، او لا من الوقفة ديال الانسان، ولا من طريقه اللباس ديال الانسان، ولا من طريقه الهضرة ديال الانسان. فالثقه تجي عندها حتى هي عندها واحد les bases، عندها واحد الاسس. و parmi les choses les plus importantes، اهم الحوايج اللي هما كاينين باش نبنيو الثقة، هي انه الانسان يكون عنده واحد track record، يعني تكون عنده واحد la carrière يكون تسمع عليه، يكون دار واحد les résultats قبل في la carrière ديالو، فاش كان هو لعيبي ولا فاش كان هو تيدير الخدمة بيديه قبل، فاش تنهضروا على خدامي واحد اخرين، ف تتبان وعنده واحد la preuve انه كان واحد الانسان اللي هو performant وتيدير خدمته بواحد الطريقة اللي هي exceptionnelle. فكما كنعرفوا وليد الركراكي فايت انه لعيبي، وما كانش لعيبي خايب، كان نقدروا نقول واحد العيبي اللي هو المستوى ديالو حسن، ماشي متوسط. ومن بعد منين ولا في التدريب، فانه بين على انه واحد الانسان اللي تيعطي واحد الاضافة فاش كان مساعد مدرب مع الطوسي، ومن بعد فاش خدا الفراقي اللي بدا مع الفتح الرباطي، فمن اول عام ديالو بدا تياخذ معاهم الالقاب، وحتى الفرقة اللي كان مشى تنظن الخليج حتى هي كان دار معاها لقب، واخا واحد la période اللي قصيرة. فعنده un track record، يعني فاش تنقولوا un track record يعني بين على انه ممكن يدير الفرق. هذه واحد الحاجة اللي تتبني الثقة. فثاني حاجة اللي تتبني الثقة هي انه العلاقة الشخصية اللي عنده مع كل واحد في l'équipe ديالو. يعني un manager او لا un leader خاصو تكون عنده علاقة شخصية مع كل واحد بالطريقة وبالشخصيه ديال هذاك الانسان. هي flexibilité personnalité ديال ال manager تتخليه انه يوصل لهذه النقطة هذه. خاصو يكون عنده دائما لقاءات خاصة مع كل واحد من l'équipe ديالو، يهضر معاه في مشاكله هو، يهضر معاه في اختصاصات ديالو هو، يهضر معاه في شنو كيبغيه هو، يهضر هذاك الانسان. فتتخلق ديك العلاقة ديال الثقة individuelle قبل ما تجي العلاقة ديال ال groupe. فالعلاقه ديال ال groupe تتجي من بعد ما كل واحد فينا تيشوف بان هذا ال manager ولا هذا ال leader عنده علاقة مزيانه مع كاع الناس. ف automatiquement حتى انا ملي تتكون عندي علاقة معاه مزيانه تنقول هذا السيد هذا فصراحة واحد الانسان اللي هو مزيان وعنده علاقة مع كل شيء، مع اي واحد في l'équipe مزيانه. فمن بعد ما تجي العلاقة individuelle، فتجي النقطة الثالثة في الثقة اللي هي مهمه، اللي هي خاص كل واحد في l'équipe تبان بلاصتو وتبان الاهمية ديال الخدمة ديالته في l'équipe. فكما سمعنا وليد الركراكي هضر بزاف د المرات مع الصحافه، فقال لهم انه كل واحد في l'équipe، حتى اللي ما غاديش يدخلوا يلعبوا، حتى هما مهمين، عندهم بلاصتهم في l'équipe والخدمة ديالهم في l'équipe. يعني يقدروا يكونوا ما تيدخلوش لل terrain، ولكن في les coulisses ولا في les entraînements ولا في العلاقات ديالهم مع بعض اللعابه اللي هما كيلعبوا في ال terrain، فتتخلي ان هذوك اللعابه اللي كيلعبوا في ال terrain عندهم واحد la performance، حيت هذاك السيد كاين، هضر معاه، دوز معاه وقت زوين، هذاك السيد عنده واحد l'ambiance، هذاك السيد تيعرف انه يشرح شي حوايج، هذاك السيد عنده ثقه، تيدوز des messages les collègues ديالو les leaders ما قدرش انه يدوزهم. فكاين بزاف ديال النقط اللي يقدر الانسان يهضر فيهم في l'importance ديال كل واحد في l'équipe. فهذه هي النقطة الأولى الكبيرة اللي هي بناء الثقة. في فيديو واحد آخر نهضروا على استراتيجي، وفي فيديو واحد آخر نهضروا على ال coach potential اللي هو ال pillar الثالث ديال ال leadership. تبارك الله عليكم والله يعاونكم.